الدخلة. باش نبدا بالدخله الحقيقه وباش نحكي على موضوع اللي قعدنا نشوف فيه برشا على مواقع التواصل الاجتماعي، الغاء عيد الاضحى بالمغرب لسنه 2025 بقرار ملكي. نشوفوا تصريح وزير الاوقاف والشؤون الاسلاميه ونرجعوا نحكي. قوله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج، فاننا نهيب بشعبنا العزيز الى عدم القيام بشعيره اضحيه العيد لهذه السنه. ولا كما كنا نشوفوا الغاء عيد بحجم عيد الاضحى. تنجم تشوفوا مثلا نبدا بك انت، تنجم تشوفوا مس من الهويه الدينيه والثقافيه والا تعتبر انه اليوم فيه برشا عقلانيه، قرار كما قرار هذا عيد الاضحى او الغاء الاضحى اعتماد الاضاحي. اي لا، هو الغاء، هو الغاء الاضحى. عيد الاضحى هو اعتماد الاضاحي. إيه؟ هو انك تذبح حلوش كيف معناه. إيه، اما الشعائر الدينيه شوف انه هذايا قرار خاطئ يمس بالدين نتاعنا، والا قرار فيه برشا عقلانيه. والله بالنسبه لي انا، بالنسبه لشخصي انا، ولا هذا الراي يلزمني وحدي، معناها قرار فيه برشا عقلانيه، لانه سعر الاضحيه ولا غالي برشا. مش الناس كل تعيط، هما مش الغاء العيد، ما تنجمش تلغي العيد بيان سور كصلاه وكشعائر الى اخره، لكن انه ما تضحيوش، معناها ما تضحيوش. وصارت ماهيش اول مره تصير في المغرب، هذه يظهر لي المره الثانيه بقرار ملكي. 95 صارت الحسن الثاني، الحسن الثاني الغى وحافظوا على شو اسمها الاضاحي نتاعهم ورخصه العلالج بعد الالغاء هذاك. لكن ايش باش نقول لك، توا كان تقول رايك، تقول انا مع، فما ناس باش تقول لك كيفاش انت باش تلغي معناها حاجه دينيه خالده في تاريخنا، وكان باش تقول مع انا مع الغاء الاضحيه. الاضحيه اذا تفوت سعر معين ما عادش عيد الكبير نصليو وكهو شويه الحم شويه الحم شويه الحم حسب رايي، لانك انت شفت حتى سعر العلوش عندنا احنا ناطح السحاب ولا ينطح في السحاب. شنو معناها علوش بمليون و200؟ شنو معناها علوش بزوز ملايين؟ الزوالي ما عادش يضحي، وعمناول الاف الاسر التونسيه ما ضحتش. علاش؟ انا مع القرار هذا، واضح حتى يرخصوا الاضاحي. باش نسالك، انت مع او ضد فكره الغاء عيد الاضحى لاسباب اقتصاديه واجتماعيه في تونس؟ نحكي توا انا في تونس نحكي، وفي تونس انا ضد بطبيعه الحال. هذه حاجه كل انسان حر باش اللي في سراه واللي ربي يعطيه يضحي، هو بيان سور يحب يضحي، هو حر. واللي ما ينجمش يضحي ماهوش لا حرج عليه، ديجا ماهوش حاجه فرض، ماهيش فرض انك لازم عليك تذبح ولازم كذا، معناها حتى شرعا ماهيش حاجه مفروض عليك. اذا في سريك وربي سبحانه خلقنا طبقات وخلقنا درجات، ربي مش نكونوا نعرفوا اكثر من ربي نحن، معناها ربي يعرف عنده حكمه في الشيء ذا. بالنسبه لي انا ضد الغاء العيد. تعتبر انه كل واحد حر ينجم فما ناس فما واحد زاد يقول لك انا في سريه ونحب نضحي، يقول لك انا قاعد نعمل في الشريعه نتاعي والاسلام يقول هكا وديني يقول هكا، علاش تحرمني اذا انا نجم؟ بالعكس انا مع انه مع اللي يحب يضحي، اللي ما ينجمش يضحي زاد كيف لا حرج عليه، ما يضحيش وكا وسهل. دليجي لو كان تونس تاخذ نفس القرار. انا مع لا باش نعطيك سؤال اخر، خاطر كل واحد حاب نساله سؤال، نحب هو وجهه النظر ظاهره. كان تونس تاخذ نفس القرار، كيفاش تتصور التوانسه باش يتصرفوا؟ اليوم تونس خذت نفس القرار المغرب، التوانسه كيفاش يتصرفوا؟ محلاه سؤال. انا انطلق واطيع الله واطيع الرسول وأولي الأمر منكم. أولي الأمر منا من رئيس الدولة للوزير، نحن مرجع النظر. دونك وقت اللي تقول أنا معه، دونك القانون لا يعاقب من يضحي على هكا ولا. دونك لهنا باش تولي وسيلة ضغط على الفلاح ولا على ناطح السحاب، خاطر علوش ينطح لوطة الفلاح هكا تراو في الخضار ونطر تصب وباقي العلوش ياخذ هكاك. وقال لي نوفل، قلت له ان شاء الله سنه باش يرخص. قال لك يستحيل، خاطر احنا نزيدوا عمرنا ما نرجعوا، في الغاز نزيدوا عمرنا ما نرجعوا، في الليسانس نزيدوا ما نرجعوا، مش كيما العالم اجمع انت والبورصه نتاع الاشياء. دونك انا نقول اللي باش يذبح راهو ما يعاقبوش القانون، لكن هنا تدخل ذكي من الدوله المغربيه، وحتى كانت تكون في تونس انا معاه باش سوم العلوش يرخص، واللي ينجم يشريه صح عليه، واللي ما ينجمش يطيع الله واولي الامر منه، هكا ولا لا؟ دونك لهنا عمليه ذكيه للضغط على ناطحي السحاب باش يهبطوا شويه في العلوش، واللي ينجم يذبح حتى كان يبدا غالي، واللي ما عندوش وهو رخيص ولهم ذلك. هو العيد الكبير راهو ما فيهوش شرع، ذا فيه مش قرار رئاسي ولا قرار
ما هذه حاجه ربي ما فيهاش قرار رئيس القرآن لا قرار وزير. يتطور مع المجتمعات كما اي شرع قانون، ربي هذا كما اي قانون، مش نكفروا بشرع ربي. حتى هو شرع يقول لك ربي. في الحج لمن إيه. استطاع لو يعني لا، تعرف ما ماذا نكفروش مليون بشرع ربي. شهرية معلم العيد مليون الكبير، العيد الكبير حاجه في الدين هذا قلب الإسلامي. اللطف سي مثلا مليون 200 العيد انا الكبير. ريته بزوز ملايين لا ونص. مثلا خلينا نكمل لك. العيد الكبير راهو شرع ربي، هذا مش كعيد كشعائر. وزاره ما الوزارات. نعتبرش انه العيد الكبير في يوم من الايام اصبح اكثر من به نبعدوا على عباده دينيه. تاع العبيد وليت علوش كبير ويحبوه مشوى ويحبوه وفما شكون مش قادر باش ياخذ حتى شويه لحم. شوف ربي سبحانه يعرف، وربي سبحانه ناس توصل خذت قروضات راهو عاملين باش ياخذوا علوش. خلق الناس درجات، فهمتني؟ دونك اللي لاباس بيه يحب يشري يشري، اللي ما يحبش يشري ما يشريش، ماهوش عليه حرج عليه. اما بالقانون تفرض عليه اكس زاد ما تشريش خاطر لا تفرض في شرع ربي. استغفروا مولانا ما نفرضوش حاجه في الشرع. برا تاني انت قلت لي غدوه يجي الرئيس يقول ما يسيم حد في رمضان، هو ذاك يقول يا برا ما يسمعش فيه. اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. هو تحمل المؤاخذه الدينيه ما لازم تربي عليه. ليه؟ ما يجي واحد اخر ينحي شو تطيعوا هذه في حاجه ربي. ما هذيك شنو نعملوا لها؟ حاجه ربي نلغيو ربي ونلغيو الاسلام واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. يا اخوي نلغيو الدين. هو تحمل المسؤوليه امام الله. باهي عارف شو نقول لكم؟ لا يجوز شرعا اللي يردوا بالكم تدينوا تشيلوا عليه. واضح نحن حكينا اكثر في الموضوع، ولكن السبب الرئيسي ما ننساوش زياده انه القرار اللي خذيته المغرب هو الجفاف ونقص الماشي. كي تولي فما جفاف ونقص الماشي يولي ما فماش علوش، يولي العلوش اغلى دونك العبيد ما دخلتش عليه. نحب نقول لكم زياده نحب نقول لكم زياده انه ملك المغرب راهو كي خذ القرار راهو باش ياخذ علوش ويضحي باسم الشعب الكل، باسم الشعب المغربي الكل. دونك راهو معناها القرار مش نفس السيستم، هو خاطر عنده مش ما عادش فما عيد. بالنسبه لي في المملكه بتاعهم هو في مقام امير المؤمنين بالنسبه ليهم، دونك ينجم يضحي على شعبه. احنا مانيش نفس السيستم، ما عندناش امير مؤمنين، ما عندناش نفس عندنا اولي الامر منا. حاجه اخرى حاجه اخرى ايه ده اللي يجي مش كيف شويه. هذا اللي يجي مش كيف جنب وتفصيلا. اما المنطق العام هذا هم مملكه، ما فماش انتخابات كيفنا احنا، ما فماش انتخابات وما فماش شكون تنتخب زوج ثلاثه. نظام ملكي من الاول. هم من الاول كيكه، مش اول مره. عام 96 زاد الحسن الثاني خذ نفس القرار وذبح على جنب، اما مش نفس السيستم. اما سؤال هذا سؤال باش نسالوه للشيخ في رمضان، باش نسالوه للشيخ اسكو حاجه عاديه اللي ما نسيش اسكو نورمال معناها نلغيو العيد الكبير ولا كشعائر دينيه ما يتلغاش العيد. كشعائر دينيه ما يتلغاش العيد. هو مش في تلغاء. اما كاضحيه تنجم تلغيها، تنجم ما تشريش. انت بلي هذاك قرار شخصي عاد يرجع لك انت كمواطن. عام ناول كان تتذكروا حملات كبيره على الفيسبوك قاطعوا علوش العيد، معناها حتى الشعب بيدو تآذى من سعر علوش العيد. نقول لك حاجه سي مطران باش نقاطعك كان واش راهو بعدين علوش العيد برشا يعيطوا بالمقاطعه وما تشريوش ما تشريوش، وكان خذاو نفس القرار تو تشوف الدنيا كيفاش تقلب في تونس والناس تحب تمشي تشري وتحب تمشي تضحي. القرار انك تشري قرار شخصي صعيب. القرار قرار شخصي. قرار شخصي اذا انت في مقدورك اشري، ما في مقدوركش لا حرج عليك، ماهوش حريه. هي حريه شخصيه. هي كعيد اضحى وعيد صغير وعيد الفطر وعيد الاضحى هذوما شعائر دينيه مهبطين ما عندهم. اختم لي الموضوع ما يصيرش. انا كان هو يتذكر بلال وقتها في ديما لاباس الاسبوعي، انا صرخات كبيره جدا كانت تتذكر على علوش العيد، لانه بكامل صراحه العيد نتاعنا ما عادش عيد، مش عيد نتاع فرحه، نتاع تجاره بكل ما في الكلمه من معنى. ثم دين العيد نتاعنا تسبق اشاعات كبيره. تو القشاره هذوما الكل العلوش غالي، الماكله نتاعو غاليه كما قال لك سيد دلاجي، هنا فما الحشيش، فما الحشيش الدنيا خضراء اللهم صل على النبي. علاش غالي انتم تغليوا فيه. ثم قرار ثالث، الدوله تحدد سعر العلوش، من حق الدوله انها تحدد سعر العلوش، ما يفوتش سقف معين. واذا هي تاخذ الشارج نتاعها نتاع البيوع تنجم تحدد. انت باش تمشي تخدم كهربتك وتمشي الفلاح يا اخي على الناس كل بلاد، على الناس كل العلفه غلات. العلفه غلات مش احنا ناخذ فيها العلوش بتاع المدرسه الابتدائيه ويسرحوا العلوش في المرعى، فهمتي؟ هو ماهيش هذيك. فما بتاع المغرب في كلمه حب يرفع الحرج على شعبه ويتحمل المسؤوليه الدينيه. اللي ينجم اللي ما ينجمش لا هو حر وهما